Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va commencer dans un nouvel modèle qui s'appelle le droit commercial. اليوم غنشوفو الموديل ديال الدروا كوميرسيال او القانون التجاري. شنو هو الدروا كوميرسيال؟ قالك هو une branche de droit privé qui organise les opérations passagères entre les commerçants dans l'exercice de leur activité. قالك شنو هو الدروا كوميرسيال او القانون التجاري؟ قالك هو واحد الفرع من القانون الخاص كينظم العلاقات اللي كتكون بين التجار في اطار الممارسه ديال النشاط ديالهم التجاري. بالنسبه للقانون بصفه عامه كاين قانون عام اللي هو الدروا بوبليك وكاين قانون خاص اللي هو الدروا بريفي. بالنسبه للقانون العام اللي هو الدروا بوبليك كينظم العلاقات اللي كتكون بين الدوله وطرف اخر. بالنسبه للدروا بريفي كينظم العلاقه اللي كتكون بين اشخاص في شي مجال معين، بحال مثلا مجال الشغل كينظموا الدروا طرافاي. المهم في مجال معين. هنا الدروا كوميرسيال كينتمي للدروا بريفي كينضمن العلاقات بين التجار. دابا في هاد الموضوع غنشوف واحد التلخيص عام، ندير لكم واحد الريزومي يكون شامل على الموديل هذا. دابا غنمشيو لي زوبجيكتيف ديال الدروا. هنا لي زوبجيكتيف ديال الدروا كاينه اورغانيزي لي ريلاسيون، يعني كينظم العلاقات بين الناس، وكاينه اورغاني لي زوردر، وكاينه رياليزي ان ايديال دو جوستيس، يعني كيحقق لينا العداله قانون. دابا غنمشيو دابا لو دروا au sens large ou le droit au sens étroit، يعني القانون بمعناه الواسع والقانون بمعناه الضيق. غنشوفو دابا لو دروا au sens large اللي هو القانون بمعناه الواسع اللي كيقولوا ليه الدروا اوبجيكتيف. قالك هو est un ensemble des règles juridiques qui régissent les rapports entre les hommes dans un état bien déterminé. Par exemple le droit civil, le droit commercial. هنا القانون بمعناه الواسع لو دروا سنس لارج ولا لو دروا اوبجيكتيف قالك هو مجموعه من القواعد القانونيه اللي كتنظم لنا العلاقات اللي كتكون بين الناس، بين الاشخاص العاديين في مجال معين، مثلا بحال الدروا. القانون المدني اللي هو الدروا سيفيل اللي كينظم لنا العلاقات بين الاشخاص، بين الكاري والمكتري. ولا لو دروا كوميرسيال اللي كينظم لنا العلاقات بين التجار اللي كيمارسوا التجاره بحال هكا. ولو دروا او سانس étroit اللي هو القانون بمعناه الضيق، بالمعنى ديالو الضيق. ولا لو droit subjectif قالك reconnu à une personne de faire ou désigne quelque chose en application des règles de droit. Par exemple le droit de l'homme, le droit d'expression. يعني هنا هذا القانون بمعناه الضيق يعني كينظم لنا العلاقات، كينظم لنا الحقوق ديال لي زانديفيدو، يعني الافراد، بحال حقوق الانسان، حريه التعبير هكا. دابا نمشيو لي ريغل ديال الدروا. لي ريغل دو دروا كاينين لي ريغل جينيرال و بيرمانون، يعني قواعد القانون تتكون اما جينيرال عامه ولا بيرمانون دائمه، ولا نقولوا بحال الخصائص ديالو. جينيرال اش كتعني؟ قالك كاع سابليك دون فاسون امبيرسونيل سون ديستينكسيون، يعني هنا قالك القانون كيطبق دون فاسون امبيرسونيل، يعني كيطبق على جميع الاشخاص بدون تمييز، يعني كيطبق عليا انا، كيطبق على الاخر، كيطبق على اي واحد مع اختلاف العرق، مع اختلاف الدين، يعني اي واحد كيطبق عليه القانون. بيرمانون واش كتعني؟ قالك كاي سابليك ا شاك فوا كين سيتياسيون لو دوموند، يعني قالك هنا كيطبق بيرمانون، يعني كتعني بني كيطبق في كل مره، فين وقت ما احتاجينا كيطبق القانون، يعني واخا يتبدلوا العصور وسميتو كيبقى القانون. دابا نمشيو لي سورس دو دروا ماروكان. شنو هما المصادر ديال القانون؟ ملي كنجيبو حنا هذا القانون هذا، دوك النصوص القانونيه كنلقاو مثلا في الدروا كوميرسيال ولا سميتو، ملي كنجيبوهم كاينين لي سورس هيستوريك وكاينين لي سورس مودرن. لي سورس هيستوريك اللي هما المصادر التقليديه، عندنا لو دروا ريليجيو اللي هو الدين، يعني القران والسنه، كنجيبو منهم قوانين كيحكمونا. كاين لا كوتيم اللي هو التقاليد والعادات، قالك هو ensemble les usages et pratiques qui se font en société، يعني دوك التقاليد والاعراف مثلا في الدروا كوميرسيال، دوك التقاليد اللي معروفين، الاعراف اللي كيتعاملوا بها دوك التجار بيناتهم، مثلا كيديروا الكريديات بيناتهم، هذيك المده ديال الكريدي بحال هكا، هادو هما الاعراف بيناتهم. كنديروهم قوانين كيحكموهم باش يحترموهم.
كاينه لا جوريسبرودونس. الجوريسبرودونس اللي هي الاجتهاد القضائي، قالك هي انصومبل لي ديسيزيون بريسيز با لي تريبينو، يعني هما دوك القرارات اللي كيتاخدو من طرف القضاة، تا هما كناخدوهم كنديروهم قوانين. كاين لو دروا سيكولير اللي هو قانون الحمايه، اللي هو القانون الفرنسي اللي خلات لينا فرنسا. سي لو دروا انسبيري دو لا ليغيسلاسيون اسونسيلمون دي دروا فينانسي فرونسي، يعني داك القانون الفرنسي خلات لينا فرنسا. نمشي دابا لي سورس موديرن، هما المصادر الحضاريه عندنا لي تريت و لا كونستيتيسيون. بالنسبه لي تريت اللي هما المعاهدات هما دوك لي كونفونسيون انترناسيونال اونتر لي زيتا، هما دوك الاتفاقيات الدوليه بين الدول، كتكون اما بيلاتيرال يعني بين جوج دول، ولا ميلتيلاتيرال بين اكثر من دوله، دوك الاتفاقيات. كاينه لا كونستيتيسيون اللي هو الدستور، هما دوك لي تيكست كي لي سون سيبوردوني. كاينين مصادر اخرى عندنا لا لوا اللي هو القانون، قالك هو انسومبل لي تيكست ايمانون دي بوفوار ليغيسلاتيف. كما قلنا لي تريت هما دوك لي كونفونسيون ولا كونستيتيسيون، هو دوك لي تيكست اللي هو الدستور. لا لوا قلنا هو لونسومبل لي تيكست ايمانون دي بوفوار ليغيسلاتيف اللي هو البارلمان، هو البرلمان. يعني القانون هو قالك لا لوا هو دوك النصوص اللي كيوضعهم لينا، تتوضعهم لينا واحد السلطه التشريعيه، بوفوار ليغيسلاتيف اللي هي البرلمان، يعني داكشي كيتفقوا عليه في البرلمان دوك القوانين. ولا ريغلومون هو لونسومبل دي تيكست ايمانون دي بوفوار اكزيكوتيف، لو غوفرنمون ولا المينيستر. يعني دوك لي ريغلومون هما قالك هما مجموعه من النصوص اللي كتحطهم لينا واحد السلطه تنفيذيه، بوفوار اكزيكوتيف اللي هي اما الحكومه ولا الوزاره. نمشيو دابا لي فورم ديال هاد الريغلومون. اشكال ديال هاد القواعد القانونيه يعني ديال هاد الريغلومون، كاين الظاهر وكاين الدوكري وكاين لاغيت. الظاهر هو الظاهر كنسمعو به اللي هو 60 ريغل جوريديك ايمانون دي روا، يعني هو هاد دوك القواعد دوك النصوص اللي كيحطوهم الملك لو روا. الدوكري هو المرسوم 60 ريغل جوريديك ايمانون دي بروميير مينيستر، يعني هما قواعد القانونيه كيحطوهم الوزير الاول. ولا غيت اللي هو القرار 60 règles juridiques élaborées signées par une autorité administrative subordonnée au premier ministre. هما مجموعة من القواعد القانونية اللي كيحطوهم وكيسينيهم، كتصدق عليهم واحد السلطة إدارية تابعة للوزير الأول.